وإرشادات مجانية. رجاء لا تنسوا الضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم جديدنا. أما إذا كنت أو كنت كذلك فشكرا على ثقتكم الدائمة ودعمكم لنا بالإعجاب ونشر المقاطع ليستفيد أكبر عدد ممكن من الناس. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيبنا الكريم محمد عليه الصلاة والسلام. اليوم والبرد في هذه المرحلة الانتقالية كاين اللي تيعيا من خلاله، فالحساسية النيف، العينين، الراس، العياءات. وفي هذه المرحلة الانتقالية ديما الإنسان يأخذ الوقاية الكافية، وحنا في الأسلوب العلاجي اللي تشتغلوا به ثم الوقائي ثم حتى الاستعجالات الأولية بغيكم ديما تكونوا على بال. والبال أول بال تهتموا به وأول شيء تهتموا به وأول شيء تكونوا على اتصال به هو أنكم في داركم عندكم زيت الزيتون. والمعصرات خدامين وبداو تيخدموا في هذه الفترة هذه، فتنفضل أنكم المعصرات تحاولوا تشوفوا أقرب معصرة عندكم وتاخذوا الزيتونة نقية، ماشي بحال تيديروا مجموعه ديال الفلاحه الله يهديهم تياخذوا الزيتونه مهرسه معجنه بالذبابن ديالها بالمسائل. بالعكس حنا تنصحوا تكون زيتونه نقيه من الشجره وتتغسل وتتعصروها بلا ملحه وتاخذوا الزيت وتاخذوا المرجان وتا الفيتور داك العظم اللي تيبقى تاخذوه. اذا فالزيتونه تعطينا 20% ديال الزيت و40% ديال الماء، الزيتون داك الماء الاسود هو المرجان، والفيتور هو داك العظم اللي تيبقى مطحون. وحنا تنقولوا دائما الزيت ايترو تنديروا فيه 100 غرام ديال الثومه، هذا اساس. وكل واحد بيبي شهرين او الناس كبار عندهم 80 90 عام كلهم اللي تياخذوا زيت زيتون فيها الثومه مرقده تقطيره شراب ودهن، سبحان العظيم الدقه ديال 30 عام ما تتبقاش. اذا فلا بد نحترموا هذا الزيت تكون بلا ملحه، نديروا فيها الثومه 100 غرام ترقد بين 3 ايام حتى لاسبوعين. وداك الثومه ما تخافوش منها، تقدروا تشدوها تطحنوها تزيدوها في الماكله. بغيتي تخلوها في الزيت لا باس، انا تنفضل انها تبقى حتى شهر شهر ونص وتاخذوا الثومه تطحنوها تزيدوها في الماكله. وداك الزيت تقيدوا فيها التاريخ فوقاش درتيو فيها الثومه وفوقاش خلطتيو الزيت مع الثومه والثومه تستعملوها في 3 شهور الاولى حتى العام ما كاينش مشكل. فقط مزيان تكون عندكم موجوده، غير توصلوا للنص وجدوا اطرو اخر تاع الزيت فيه الثومه باش ديما هذا الاسلوب الوقائي يبقى حاضر. ثانيا تكون عندكم ديما البصله في الدار، وحاليا هذا العام البصله كثيره والبصله موجوده، فحاولوا ديما البصله تكون عندكم في الدار مزيان، خصوصا فترات البرد. تتعصروا بصله تديروا آلة مزيان تنقشروا بصله وتنحطوها في الآلة تعطينا غير الماء. هذه الآلة تتسمى لا سنتريفيجوز، بمعنى تطحن وتتفرق بين السائل اللي هو الماء العصير والشيء اللي قاصح تتعزلو بوحدو. اذا كاينين دو فاز، اون فاز سوليد اون فاز ليكيد. لا سنتريفيجوز تتفرق بيناتهم فتعطينا السائل اللي هو العصير وتعطينا التخت. داك التخت ما تلوحوش، ممكن تشدوه تطحنوه وتربطوا على يديكم الا كان الالتهاب او لا كان شي تعفن او كانت حساسيه، بخصوص الناس اللي عندهم البارس او البسوريازيس او عندهم حساسيه. داك البصله مطحونه تنشدوها تنطحنوا على يدينا، او عندهم رجل بردانه او عيانه او فيها التهاب او فيها بروده تنشدوها تنربطوها على يدينا. داك البصله القصح ديالها اللي تيبقى بوحدو. اما العصير تنشدو معلقه جوج ثلاثه نخلطو مع كاس الماء مغلي ومعلقه د العسل وتناخذوها 3 4 5 المرات في النهار. العلاج من جهه، او الى بغينا نستعملوها في الحالات الاستعجالات. وعندنا في الحالات الاستعجالات وليدات بيبي مثلا شهرين 3 شهور، زيت الزيتون اللي فيها الثومه معلقه صغيره جوج خواو صدرهم من داك الخنق. وهذا الخنق هذا ما تيخليهمش ياكلوا، تيكونوا مخنوقين، ما تيخليهمش يرتاحوا ولا ينعسوا، تيبقاو ديما منزعجين. فحنا ملي تعطيهم هذا الاسلوب فعطينا نتائج هائله. ثانيا انه الماء والبصل غالبا الا كانوا صغار بحال شهر عام عامين 3 سنين تنديروا شويه البصله عصير معلقه كبيره مع شويه د الماء وعسيله وتيشربوه. ولما لا كل نص ساعه 3 مرات في النهار يشربوه، تيبداو تيخويو اللي في صدرهم وتيرتاحوا. وكثير الناس الحمد لله نعسوا في امان الله وحفظه. فهذا الاسلوب في علاج البرد والحساسيه ديال البرد ونزلات البرد من اروع ما كاين حاليا.
بان على انه هذا الماء والبصل والعسل، غير الماء والبصل بوحدو، كثير الناس كانت عندهم شحمه في الكبده، لا ستياتوز، طبيا لا تعالج، 3 شهور تتعالج، ولكن تناخذوا الماء والبصل ممكن مع العسل اللي ما عندوش السكري، ممكن نضيفوا طلع النخيل او شويه المعدنوس ونستعملوه توا 5 6 المرات في النهار الى 7 المرات، ممكن 3 شهور لا ستياتوز ما تتبقاش، الكاماجيتي تتقد، هذه من التحاليل ديال الكبد اللي تبدا، لي ترانزاميناز تيتقادوا، دليل انه نقينا الكبده ليس فقط من الشحمه اللي وراها حتى الكبده تترجع للعمل ديالها الصحيح. وهكذا كثير من امراض الكبد يمكننا نضبطوها. عندنا في اوروبا الناس اللي اتصلوا عن طريق الماء والبصل استطاعوا على انهم يبنيوا ظفار جداد، وطبيا مستحيل تبني ظفر جديد. بالطريقه هذه بنينا ظفر جديد بان القدرات على اعاده بناء خلايا الجسم من جديد، ثم بناء الكلى من جديد، بناء الكبد من جديد، بناء الدوره الدمويه قويه من جديد، مع تنقيه الكلى وتنقيه الدوره الدمويه وانزال الكوليسترول والتريغليسيريد الى سيدوريك. هذا من الفرص المهمه جدا. هذه الوصفه هائله. نضيف وصفه ثالثه حتى نضبطوا العمليه الثلاثيه ديال علاج البرد ونزلات البرد، هو الثومه مشويه قويلب. عندنا الناس كانت عندهم الضيقه قهرتهم، كاين اللي عنده اكثر من 10 سنوات ديال الضيقه، عن طريق الثوم مشوي تنشويه في القشر ديالو فوق العافيه مزيان، تنديرو قطيه بالحديد والثومه تنديرو 2 3 تنشويهم بحال تنشوي الكبده ولا تنشويو الكفته، وملي تيصفاروا مزيان خلوهم يبردوا، تنحيدوا القشره، تنحيدوا القشره ديال من الثومه، تنقسموا على 2، تنديروا قويلب مع زويته وعسيله 2 3 مرات في النهار، مع 9 الصباح مع العصر ومع 9 الليل، وتستعمل لمده 3 إلى 5 أسابيع. كاين 3 شهور كاين الناس اللي الضيقه مشات، بدليل اسلوب ضد الالتهاب، وعاون كثير من الامعاء كان فيها الدم او كان فيها الدود او كان فيها انتفاخات وعياءات ما بقاتش. كثير العيالات اللي داروا هذا الثوم مشوي قويلب عالج لهم الدوره الشهريه اللي كانت مضطربه، او تجي الدوره الشهريه بالالم، او العيالات اللي عندهم بلغوا 50 60 سنه مازال تجيهم لي بوفيت شالوغ، ما بقاش لي بوفيت شالوغ بداك الحده، فخفاف عليهم الامر بدليل الثومه مشويه قويلب عطات نتائج هائله جدا في ضد الالتهاب والعياءات الجسم، وتخفف حتى الالم الجسم. اذا فتمكننا نعالجوا به الحساسيه. وكثير دابا ديال الناس اللي تبعوا معنا كان عندهم الحلقم عند وليداتهم، بحال واحد دكتوره في الصيدله عيات من لي زونتيبيوتيك لولدها، فملي استعملت قويلب ديال الثومه ربيع 2 3 مرات في النهار كان عنده الحلقم، الحمد لله من بعد 3 أسابيع الحلقم مشاو وتعجبات. الغريب هو انه اختصاصيه في الصيدله عندها دكتوره، وقرات على الاعشاب وقرات على البصل، ومازال تيستغربوا حيت ما مولفيش تعيشوا الحياه الطبيعيه ويعيشوا هذه المواد الطبيعيه. دي فرصه لاثاره الانتباه حتى اننا نعيشوا الطبيعي ونرجعوا للطبيعي. كنا تنجحوا خصنا نبقاو ننجحوا. فمن اكتشفنا الكيماوي لقينا على ان مردوديته ضعيفه، ولكن هذا ما تعنيش على انه ما نزيدوش نبحثوا ونقلبوا ونسولوا حتى نزيدوا وعي وفهم وضبط. اذا هذا اسلوب بزيت الزيتون فيها الثومه تنرقدوها. اللي الثوم عنده الطونسيون تتنزل يستعمل زيت الزيتون بوحدها ماشي مشكل. ثم عندنا البصل والعسل او البصل والماء بالنسبه لما اللي عنده السكري، او البصل والعسل اللي ما عندهمش السكري، ثم قويلب ديال الثوم. وهكذا نقدروا ضبطنا عمليه اساسيه. بالنسبه للبيبي باش ما تفوتناش هذه الفرصه، كثير دابا الاطفال ملي تيكون عندهم هذا النوع من الحساسيه، اما اقل من 6 شهور واما اكثر من 5 سنين، تنغليو شويه د الماء كفايه، تنعمروا البينواغ ديال الوليد وتنعصروا بصله، تنحكوها في الحكاكه مزيان، نخلطوها مع الماء بصله حتى الجوج، وتنعوموا لهذا الوليد هذا مع الصباح مع 9 وفي العشيه مع العصر 5 د العشيه، ثم عند النوم، وتنديروا له بزويته الزيتون، نقراو ايه الكرسي سوره الرحمن، وتنلبسوه مزيان. بعد ما تنديروا له ما تنغسلوا تنديروا له حمامه البصل، وتنديروا له قويلب ديال الثومه ملي تيجي ينعس. وهكذا قويلب ديال الثومه ربيع 2 3 مرات في النهار، اميها وبصيلها حمام، ثم زويته الزيتون غير هنا في آية الكرسي لصدرو ونلبسوه مزيان باش ينعس. هذا اسلوب تنقضيو على الاستعجالات في الحساسيه ديال الجلد، في الحساسيه ديال النيف، الحساسيه ديال الصدر وفي السعال. هانتوما لاحظتيو باش اشتغلنا بزويته عسيله ثومه بصل وماء،
اذا الا كان العلم حاضر هذو كلهم سي دي ديزانفيكتون، هذو كلهم ضد الالتهابات، هذو كلهم تحيدوا الحساسيه وتحيدوا العياءات الجسم، هذو كلهم ضد التعفنات وضد كل مشاكل اللي تمكن لها على انها تسبب الالتهابات والعياءات. اذا فما يمكنش نعيشوا حياه سليمه من الامراض الا ما كانش هذه المواد الطبيعيه، فالله تعالى يسرها وهو الشافي سبحانه وتعالى.